غنتكلموا على دابا على لي زالغوريثم دو ريشيرش. لي زالغوريثم دو ريشيرش تنخدموهم بالاخص في لي طابلو غادي نشرحهم من بعد في الفيديو الماجي ان شاء الله. لي زالغوريثم ريشيرش ملي تيكون عندي ان اليمون سوا في طابلو ديال اون ديمونسيون ولا دو ديمونسيون تنخدم وعندي مثلا ان اليمون كنغوشيرشي عليه كنخدم لي زالغوريثم دو ريشيرش. il existe deux types d'algorithmes de recherche séquentielle ou recherche dichotomique. الفرق ما بين الريشيرش سيكونسيال والريشيرش ديكوتوميك هو ان الريشيرش سيكونسيال كتصلح لي طابلو دو فيبل تاي ياك، يعني اللي الحد ديال هاد كنخدموا هاد الالغوريثم ديال الريشيرش سيكونسيال في لي طابلو ولا لي ماتريس اللي عندهم صغر من 1000. بوغ l'algorithme de recherche dichotomique تنخدموا لي طابلو الكبارين بزاف اللي كيكونوا مثلا فيهم 100,000 مليون تنخدموا فيهم الريشيرش ديكوتوميك. بالنسبه الى كان ان طابلو فيبل ما كيديباساش 1000 ميل 1000 ولا 1000 كنخدموا الالغوريثم de recherche séquentielle. Donc l'algorithme de recherche séquentielle c'est très simple. عندنا algorithme recherche séquentielle سميناه recherche séquentielle. عندنا i ou n ou x en entier. Bien sûr n c'est la dimension du tableau. عندنا i هما هادوك لي فالور اللي تيكونوا لداخل هنايا. غنشرح كيفاش. مثلا عندي par exemple عندي un tableau ياك، tableau في t de 0 jusqu'à t de n-1. هادشي اللي كيكون هنا اللي كيكون الوسط كيتسمى i. يعني هادشي بحال تقول لو كونتور ديال n. x c'est la valeur insérée وعندنا trouver en booléen يعني غتاخد la valeur vrai ou faux. Donc تنجيو تنديكلاريو un tableau de 1000 en entier. Début écrire donner la dimension du tableau inférieure à 1000 lire n. C'est simple. Pour i من 0 à n moins 1 faire début lire t de i. Fin pour. هنا اش كيطرا le remplissage du tableau. هادشي كيتعاود في كل الغوريثم ديال لي طابلو. اي الغوريثم طابلو هادشي فيه كيتعاود هادشي، ولكن هادشي ما كيتنقطش عليه. اللي كيتنقط عليه هو l'instruction ديال لو بروبليم. المهم écrire donner l'élément à chercher. lire x i كنعطيو لا فالور 0 ولكن يمكن لينا نحيدو هاد l'instruction الا بدلنا هادي ببوغ. اتونسيون الا بغينا نديرو هنا بوغ من حقنا نديرو بوغ اي من 0 à n-1 باش نتفق انا وياكم à n-1 ونحيدو هاد l'instruction. المهم نتوما حرين، يمكن لك دير ليها طونكو ولا دير ليها بوغ. trouver غنعطيوها فو ولا نعطيوها فغي، ولكن الا عطينا trouver فغي هاد نون trouver غتولي trouver حيت نون كتبدل ليا. يعني بحال دابا هادي trouver فو طونك نون trouver يعني trouver راه فغي ولات فغي. et i inférieur à n faire début si x est égal à t de i alors يعني الا كان هذاك ليلمون دو ريشيرش كاين فواحد لاكاز من الطابلو اش غدير trouver فغي. الا ما كانش زيد الكاز اللي حداها الاخرى. يعني الا كانت x كتساوي هذا رد trouver ردها فغي ياك، وإلا كانت ما x ما كتساويش ليا ليلمون اللي كاين هنايا دوز لاكاز الاخرى. فانسي فان طونكو
Donc si trouver يعني إلا كانت trouver vrai, alors écrire l'élément trouvé à la position virgule i. Sinon, écrire élément non trouvé. Fin de mon algorithme. Donc pour la recherche dichotomique, c'est très simple, c'est algorithme recherche dichotomique. Variables i et j et n et m et x en entier, trouvé en booléenne. Tableau T de 1000 en entier, début, donner la dimension du tableau inférieure à 1000, lire n, pour i من 0 à n moins 1, faire début, lire t de i, fin pour, écrire, donner l'élément à chercher, à chercher, lire x. Donc, شنو غادي نجيو نديرو؟ غادي نعطيو الاي 0 والجي غتقولوا لي علاش درنا الجي؟ اش كنا قلنا قبيله؟ قلنا هاد الجي زدناها وزدنا لو كونتور، درنا ام وزدنا لو كونتور ديالها. غتقولوا لي علاش؟ حيت لا ريشيرش ديكوتوميك كيكون في لي طابلو الكبارين بزاف، يعني حنايا ما نبقاو غاديين بحال هكا، خصنا اشنو نبقاو غاديين بحال هكا او ميم طون نبقاو غاديين بحال هكا باش بالزربه تتكون لا ريشيرش. دونك trouve i غتاخد la valeur 0, j غتاخد la valeur de n moins 1 و trouver غتاخد faux. m غتكون en entier, m غتكون هي الانت ديال i plus g sur 2 tant que non trouvé et g supérieur ou égal à i, faire. Si x est égal à t de m, alors trouver vrai. Sinon, si t de m supérieur à x, alors شنو غيطرا؟ إلا كانت t de m supérieur à x، هاد الجي غتاخد لا فالور ديال m moins 1، يعني بحال هكا غترجع، يعني بحال هكا غترجع، كنهتضر يعني جي غترجع بحال هكا. إلا سينون اي غتاخد لا فالور ديال m plus 1، يعني شنو؟ يعني اي غتزيد بحال هكا، وكيبقاو هما زايدين بحال هكا ملي ما كيلقاوش حتى كيلقاو ليلمون ا شيرشي. دونك فانسي ام غتاخد الانت ديال اي بلس جي سور 2، فانسي فان طونكو غنجيو باش نبينو ليكزيستونس نافيشيو لي ريزولطا للوتيليزاتور. سي trouver alors écrire élément trouvé à la position m, sinon écrire élément non trouvé. fin de mon algorithme. نتمنى تكونوا فهمتوا لا ريشيرش سيكونسيال ولا ريشيرش ديكوتوميك. وبيان سور الا ما فهمتوا شي حاجه دوزو لاباج ديالنا في فيسبوك ولا لي كومونتير عطاوهم لنا لتحت في لاشين. دونك بور لي طابلو اخوتي غنعرفوا جوج ديال الانواع ديال لي طابلو دو تيب. Tableau à une dimension, tableau à deux dimensions ou plusieurs. Donc, un tableau à une dimension, c'est qu'on fait un ensemble de variables. Yak? Les homa n, la dimension dialo, le compteur, etc. Ou g. G اللي كتكون من هنا و g اللي كتكون من هنايا. Yak? تيكونوا de même type. C'est-à-dire entier. Il est inséré هنا واحد l'entier, c'est-à-dire الطابلو كامل غيكون entier. ما كاينش هنا entier وهنا غيال، لا هنا entier اذا كلشي entier. دونك غيال متفقين عليها. كيتسماو هادشي كامل كيتسمى لي كومبوزون دو طابلو. دونك لا ديفينيسيون دو طابلو ساهل هو هذا. وعندنا لي طابلو ا دو ديمونسيون. لي طابلو ا دو ديمونسيون تيكونوا ولا ا بليزيور ديمونسيون تيكونوا بالنسبه لي ماتريس، تنخدموا بهم لي ماتريس. دونك حتى هما تيكون الا كان فيهم
ان كومبوزونت ولا ماشي ان كومبوزونت الا كان فيهم ان فاريابل اللي هو اونتي سيتادير كامل لا ماتريس كامله اونتي الا كانت لا ماتريس اون ريال سيتادير كامله اون ريال. دابا غادي نعرفوا لي زالغوريثم دو تري خوارزميه الترتيب ياك. لي زالغوريثم دو تري كاينين بزاف انا غنحط اللين ديالهم لتحت في الديسكريبشن. دونك لي زالغوريثم ديال الترتيب لي زالغوريثم دو تري هما اللي كيرتبوا لي الطابلو. مي فاش كيختلفوا في انهم كيعالجوا واحد لا سيتوياسيون بريسي، واحد المشكل معين ولا واحد الوضعيه معينه، اولا كيختلفوا في لو طون ديكزيكوسيون. اون جينيرال كيختلفوا في لا كومبلكسيتي ياك. وكاين اللي فيهم لي رابيد وكاين فيهم لي لونت. دونك غنتعرفوا اول تري اللي هو تري ابول. تري ابول هو واحد لو تري عنده واحد لا رابيد موين ماشي رابيد. غنعرفوا ان تري رابيد من بعد، ولكن تري ابول تيكون عنده واحد لا فيتاس موين. دونك تري ابول فونكسيون تري ابول T tableau en réel et non entier. Début variable I et J en entier. عندنا pour le tableau كي غيجي من 1 حتى n-1 فيغ اش غادي يدير؟ غيجي عاوتاني من الجهه الاخرى من 0 ياك حتى n-1 فيغ اش غادي يجي؟ غيبقى يقارن. الا كان تي دو جي كبر من تي دو جي جو ميكسكوز الا كانت تي دو جي كبر من تي دو جي بلس 1 الوغ غيطرا واحد ليشونج كيبقاو يتبادلوا. شنو بالعربيه شنو كيدير تري ابول؟ تري ابول تيبقى يكومباري هذا مع هذا، وإلا لقى هذا كبر من هذا وإلا لقى هذا كبر من هذا تيجيب هذا هكا. تفهمتوا معايا؟ يعني كيبقى يقارن وحده بوحده وحده بوحده وحده بوحده حتى كيستف الطابلو ولا او الطابلو ديالي. دونك غنعطي عليه اكزامبل. Pour tri par sélection, c'est un tri lent. يعني le temps d'exécution ديالو كيكون طويل شي شويه. Donc la fonction tri sélection tableau en réel et non entier. هادو الا لاحظتوا راه كاملين ce sont des fonctions. يعني مثلا الا قال لك تري ليا مثلا ابول في ليكزامان ولا هذا، جي حفظ لا فونكسيون حطها عيط ليها تري سيليكسيون ويبدا وعيط ليها بتري سيليكسيون. هو غادي يخدم الخدمه ديالو والفونكسيون غتخدم الخدمه ديالها في l'algorithme. Donc début variable i j en entier pour i من 0 à n-2 faire. Début pour g من i تل من i plus 1 تل n-1 faire. اش غيبدا يقارن؟ غيقارن تي دو اي مع تي دو جي. يعني هذا ما تيقارنش بحال تري ابول تيقارن هكا، لا هذا تيشد ليليمون اللي كاين هنايا تيقارنوا مع هنايا وتيبدا يقاد، تيبدا كومباري هذا مع هذا وتيبقى يقادهم حتى كيسيليكسيونهم حتى كيوليو تريي. داكشي وهذا النوع من لي تري لونت في ليكزيكسيون ديالو. دونك échange T de I T de J fin fin de mon fonction. D'abord غنعرفوا tri par insertion. Tri par insertion بحال تري ابول هو عنده لو طون ديكزيكسيون ماشي غنقولوا رابيد مي تري موين رابيد. واش فهمتيني؟ يعني ماشي رابيد ومي احسن من تري بار سيليكسيون. Fonction tri insertion. Donc T tableau en réel, N en entier, début variable I, G, B en entier, X en réel. Pour X من 1 à N-1 faire début opérateur de la valeur 0. Tant que T de P inférieur à T de I et P de I et P inférieur à I faire début
P غتاخد لا فالور ديال P plus 1 fin tant que هنا غنجيو لو sauvegarde de T de I هنا غنسوفغارديو لو طابلو دونك X غتاخد لا فالور de T de I G غتاخد لا فالور ديال I moins 1 هنا غيطرا لو décalage tant que G supérieur ou égal à P faire début T de G plus 1 غتاخد لا فالور ديال T de G هنا اش كيطرا هنا دابا شنو كيطرا في لو تري باغ انسيرسيون كيطرا واحد لا كومباريزون ما بين لي تي دو اي ياك واشنو كيطرا الديكالاج كيطرا بحال هكا كيطرا ديكالاج ا دغوات هذا سي ان ديكالاج ا دغوات كي لا الترتيب كيمشي كيتقارن بحال كتقارن بحال هكا كيتقارنوا لي فاريابل لي تي دو اي من بعد تيبقى يديكالي فحال هكا باش تانسيغا ديك لا فالور دو اكس دونك جي غتاخد لا فالور دو جي موان 1 طرا لانسيرسيون يعني شنو داك ملي حنا درنا هاد لو ديكالاج ا دغوات لانسيرسيون ديال لينيمون اكس غطرا غادي يدخل وغيدخل بيان تريي سمحوا لي غيدخل بيان تريي ها نتوما يعني ملي كيطرا لي هاد لو ديكالاج ملي كيطرا هاد لو ديكالاج ا دغوات وغادي يدخل هذاك ليليمون تيدخل ديجا تريي ها نتوما تي دو بي غتاخد لا فالور دو اكس فان بور بغيت جو ميكسكوز فان طون كو fin de mon fonction. D'abord, on va le tri par comptage. Le tri par comptage, c'est un tri utilisant la structure des données. باش كيتميز على لي تري الاخرين تيخدم واحد لا باز دي دوني تيخدم واحد قاعده البيانات دونك function tri par comptage tri comptage t tableau en réel et en entier début tableau yak عندنا c en réel variable i et g en entier le comptage pour i 0 à n-1 faire début c de i غتاخد la valeur de 0 fin pour i de 0 à n-2 faire début pour j من i plus 1 à n-1 faire début si t de j inférieur à t de i alors c de i غتاخد la valeur de c de i plus 1 sinon c de g غتاخد la valeur de c de g plus 1 fin si fin pour هاد le tri par comptage شنو algorithme linéaire stable mais nécessite l'utilisation d'une seconde liste de même longueur de la liste ضروري شنو هاد لو تري بار كونطاج تيحتاج ضروري واحد الطابلو ميم ديمونسيون ديال هذاك الطابلو اللي حنا غادي نتريو بهذا النوع من لي تري واش فهمتوني يعني لو تري بار كونطاج كيحتاج ضروري واحد طابلو دو ميم ديمونسيون خاوي باش كيبقى يقاد فيه لي تري ديالو كيف ما قلت لكم سي دو جي غتاخد لا فالور دو سي دو جي بلس 1 فان سي فان بور دونك دابا عاد غيطرا لو تري i غتاخد لا فالور 0 g غتاخد لا فالور 0 tant que i inférieur à n faire si c de g supérieur ou inférieur ou supérieur alors tant que c de g inférieur ou supérieur à i faire début g inférieur g غتاخد لا فالور دو g plus 1 كيفاش زعما دابا حنا في بلاصه ما نديرو جوج ديال لي انستركسيون تنجمعوهم في وحده يعني تنديرو يمكن لينا حتى هاد الكتابه il existe دونك يمكن نديرو inférieur و supérieur en même temps باش كنختصروا لي لين دونك fin tant que غيطرا لنا ليشونج ديال تي غنطلعوا للطابلو اللي حنا بغينا نتريو وغادي يتقاد لينا غيطرا ليشونج ما بين تي دو اي و تي دو جي وداك لو طابلو اللي هو اسوسيي لهاد لو طابلو دو ميم طاي تا هو خصو ضروري يكون دو ميم طاي دو تي لو طابلو تي و ميم تيب دي فاريابل غادي تا هو
يطرى ليه ليشونج ما بين سي دو ما بين اي و جي فانسي. دونك ضروري خص باش فونكسيون لينا طونك لا بوكل طونكور خصنا نديرو اي غتاخد لا فالور دو اي بلس 1 جي غتاخد لا فالور اي fin طونكور fin de mon fonction. دونك دابا تري رابيد هاد النوع من لي تري تيكون رابيد فريمون رابيد يعني كثر من لو طون ديكزيكسيون ديالو قصير بزاف كثر من تري ابول و تري بار انسيرسيون. Donc la fonction très rapide, T tableau en réel, I, G en entier, début. Variable pivot en réel, I1 et G1 en entier, I1 غتاخد I ou G1 غتاخد G. Pivot غياخد T int de I plus G sur 2, tant que G, I1 est égal ou inférieur, je m'excuse, normalement. C'est inférieur ou égal à G1, faire début. Il est 15, tant que il est 15 T de I1 inférieur à pivot, faire début I1, la valeur de I1 plus 1. Fin tant que T de J1 كبر من pivot, faire début G1, la valeur de G1 G1 moins 1 fin tant que si I1 je m'excuse inférieur ou égal à J1 alors غيطرى l'échange c'est le très rapide ما بين T de I1 و T de G1 fancy مادام حنا خدامين في une boucle donc boucle tant que donc خصنا نحطو ضروري هذا I1 غتاخد la valeur de I1 plus 1 G1 غتاخد la valeur de G1 moins 1 fin tant que donc si I inférieur à G1 alors très rapide T, I ou G1 fancy si I1 inférieur à G alors très rapide T, I1 ou G fancy fin de mon fonction. دونك هاد لي تري هادو باش نسهل عليكم نسامبليفي لا طاش هاد لي تري اللي كنخدموهم دابا حنايا احفظ غير لا فونكسيون وسير وحطها دونك احفظها واكتبها كيف ما هي تال كالي. الا مثلا قال لك في النهار او جور دو ليكزامان قال لك مثلا تريي بار سيليكسيون مثلا لو طابلو سويفون غادي تحط ليه لا فونكسيون دو تري بار سيليكسيون غتكتب الالغوريثم ديالك ملي تكتب الالغوريثم ديالك غتعيط ليه تحت هادشي غنشوفوه شفناه في لا سيري 2 كيفاش تعيط لون فونكسيون.